السلام عليكم متتبعينا الكرام، نتمنى تكونوا في احسن الاحوال وانتم كتشاهدوا la vidéo ديال اليوم. اليوم عندي عرض لواحد الشقه، صاحبه الشقة نقصات في الثمن باش تبيع في اقرب وقت لظروف مستعجله. فالله يجازيكم بخير اي واحد يبارطاجي la vidéo باش يطلعوا يبان الناس وتعمل فائده، وهذا الشيء اللي كنتمناو. غادي نذكر معكم جميع المعلومات وغادي نخلي لكم حتى الرقم ديال صاحبه الشقة في الاول ديال la vidéo، تواصلوا معها مباشره. والله ييسر الامور للجميع، والله يسهل على اي واحد يا رب كيتمنى شي حاجة فالله ييسر ليه فيها. على بركة الله غادي نبداو في التفاصيل ديال الشقة ديالنا. الا عجبكم المحتوى ما تنسونيش من واحد ال j'aime وواحد ال commentaire زوين بحالكم، ومن التشجيعات ديالكم اللي دائما كتشجعوني بها. شكرا لكم والله يسهل عليكم يا رب. على بركة الله الشقة تتواجد في الطابق الثاني، 71 متر، 9 ديال السكان اللي كاينين، جوج السكان اللي كاينين في الطاج. الشقة مصلوحه، فيها جوج الغرف، مطبخ، الحمام، صالون. وبالنسبة للاصلاحات راه مصلوحه ما شاء الله. المساحة ديالها 71 متر، تتواجد في حي البساتين. صاحبه الشقة كما ذكرت معكم نقصات في الثمن، حاليا تطلب فيها 46 مليون. اي واحد مهتم غادي نخلي لكم الرقم ديال صاحبه الشقة تواصلوا معها مباشرة. الشقة تتواجد في حي البساتين مديونه. مرحبا بالجميع، مرحبا باي واحد باغي يحط عندنا الشقة ديالو. مرحبا والف مرحبا، مرحبا بالناس اللي دائما كيتواصلوا معايا. شكرا الاخت سعاد اللي دائما كنلقاك حاضره في التعاليق، شكرا. الله يسهل عليك والله يسهل على اي واحد قال كلمة طيبة في حقي، وكنتمنى دائما نكون عند حسن الظن ديالكم ونكون خفيفة على قلوبكم وكنفيدكم ولو بشي حاجة بسيطة. كما كتشوفوا معايا هاد الغرفة هذه فيها الحمام. الشقة ممتازة، الإصلاحات آخر ما كاين في الإصلاحات، جات في موقع اللي ممتاز. كما كتشوفوا معايا الصباغة ديال الخيال. بالنسبة لهاد الغرفة فيها الحمام وفيها البلاكار. الشقة فيها جوج الحمامات، فيها المطبخ، جوج الغرف، صالون، وكاين عندك حقك في السطح وكاين الكراج. انا ذكرت معكم المعلومات كاملين، غادي نخلي لكم الرقم ديال صاحبه الشقة، ما عليكم الا تواصلوا معها مباشرة. والله ييسر الامور للجميع يا رب، والله يسهل على الجميع. وكان هذا هو la vidéo ديال اليوم، الى اللقاء الى فيديو قادم ان شاء الله.